الذين جاءوا من بعيد، الذين جاءوا من بعيد، من شتات ذاكرة باطلة، من كتاب وصايا قاتلة، من خطأ فادح ألقته السماء على الأرض، من خلل فاضح في طبيعة الأشياء، دخلوا بيتك عنوة، قتلوا أهلك، فضحوا عورة التراب، زعموا بلدا في بلدك، جسدا في جسدك، حرثا في ضرعك، جسرا في ضلعك، حرثا في ضرعك، جسرا في ضلعك. تذكر كم مرة قطعوا صلاتك، سدوا طريق الشمس كي لا يطلع نهارك. لا تنسى أنهم دخلاء، لا تنسى أنهم دخلاء، مهما تمادوا أو بدلوا في الأسماء. هنا القدس، هنا القدس، هنا الأمس والغد الأبيض في أفدان الأمهات. هنا القدس، هنا الأمس والغد الأبيض في أفدان الأمهات. هنا قبة الله على الأرض ومهد طفولته الناطقة. هنا يافا، هنا حيفا، هنا بيسان، هنا قانا، هنا كان مخاض امرأتك، تعالى صراخ مولودك لأول مرة. هنا علمته الأحرف والمشي على إيقاع قلبك. هنا لعبت، هنا كبرت، أو كبر أبوك وجدك وجد جدك. تذكر وأنت تتذكر، ثمة الآن من يجلس على أريكة أبيك. تذكر وأنت تتذكر، ثمة الآن من يجلس على أريكة أبيك، يقطف مسكبة النعناع التي تبسمت بين يدي أمك، ينام في سريرك الزوجي، يسطو على مناماتك تراوده أحلامك، يستبدل آية الحب بنجمة قاتلة. لا تنسى أبدا أنهم أعداء، لا تنسى أبدا أنهم أعداء، من الماء إلى الماء، من نطفة الضوء حتى فناء التراب، من طفولة الريح حتى شيخوخة الدماء. تذكر ترتيب اسمك في شجرة العائلة، رفاق الصف، أخاك الذي سبقك في الحب وفي الموت، سيدة البيت التي وضعت طفلا عند الحاجز العسكري، غرست سكرته في حقل يعاند الجلد والرحيل، جذع ثروة عتيقة حفرت عليه قلبا تبرعم في عذابك، هدية ميلاد لم تضحك أجراسه. تذكر ابنة الجيران، ابنة الجيران التي تفتح فمك على يدها، اخضر كفك في كفها، قتلوها ليلة الحنة عند باب الزفاف، تراقصوا حول قبرها كذئاب فاجرة، نبشوا في الأرض رفات أسلافك، أقاموا في جراحك المآتم، امتصوا رحيق البلاد. تذكر لا متسع للطغاة، لا قبر لكما معا، لا قبر لكما معا، بين يديك كفن دائم، بين يديك رضيع آخر. لا متسع للطغاة، لا نهر في اتجاهين، لا وردة للجلاد، لا نوم للقتيل. انهض الآن، انهض الآن وقل باسم الشهداء والشعراء، باسم الذين ضربوا عند ربهم أحياء، باسم الجنوب الذي فتح ذراعيه واستقبل. الشهداء والشعراء، باسم الذين ظلوا عند ربهم أحياء، باسم الجنوب الذي فتح ذراعيه واستقبلك، باسم المفتاح الذي حملته أمك 50 عاما في يديك مرتجفتين أعطت إياه قبل الملك، باسم المفتاح الذي حملته أمك 50 عاما في يديك مرتجفتين أعطت إياه قبل المجزرة، باسم النساء اللواتي شبنا حول التوابين، اسم النساء اللواتي شبنا حول التوابين، اسم المكان، اسم الدعاء، لا متسع له ولا لك، وطنك دمك